اللهم لك الحمد في الأولى والآخرة يا رب العالمين. أنت صاحب الفضل والجود والكرم والإحسان يا رب العالمين. أنت الذي تتودد إلى عبادك في هذا الوقت المبارك وتقول: هل من سائل فأستجيب له، هل من مستغفر فأغفر له، هل من تائب فأتوب عليه. أيا عبد ما غرك بربك الكريم، أيا عبد ما غرك بربك الكريم. يتودد إليك مولاك وأنت تعرض عنه، يتودد إليك مولاك وأنت تعرض عنه، يستر عليك مولاك وأنت تصر على الذنب. أيا عبد ما قبحك، يستر عليك مولاك، يستر عليك مولاك، يستر عليك مولاك وأنت تصر على الذنب. عفوك يا عفو، عفوك، عفوك يا كريم.